مرحبا شباب. صباح. كيفكن اليوم؟ بدي اسألكن كيف طلع دقني؟ اكيد حلوة بعرف. بنروح لسؤال اليوم. الأكاديمية الحلبية كيف بصير مشهور على الفيسبوك؟ صديقي أنا ما راح جاوب على هذا السؤال لأنه بخاف، قصدي لأنه ما بهمني هذا السؤال أبدا، ما بهمني. راح خلي واحد من زازات الفيسبوك هو يرد عليك، أوكي؟ شو مفكر الشغلة سايبة لحتى تصير زاز من زازات الفيسبوك؟ لك نحن تعذبنا ودقنا المر لحتى صرنا فوق. صبرنا وتعبنا لنلنا. اوعى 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 تقول عم زودوا لايكات، اوعى فتح عينك قسما بالله العظيم واللي رفع السما وبسط الارض. بس هيك. اوعى طول بالك، اوعى تصدق هالحكي. الله وكيلك كلهم هيك بقولوا أول ما ببلشوا. كله كذب، ما لنا فيها. كل اللي عليك تطول دقنك، تتصور فوتوغراف مع بنات بالشارع، خلص. واستعمل برنامج لللايكات كمان أحسن لك. وهلا أصدقائي بنروح لبعض الحقائق الحقيقية التي تحققنا منها عن مشاهير وزازات الفيسبوك. طبعا أهم شيء بالشاب الزاز المشهور إنه لازم يحكي بالحلبي الأحي ويجاجئ، ولازم يكون بيحكي على البطيء. عرفت علي يا ابن أخوي؟ ما بعرف أنا ليش بحكي على البطيء أحيانا. ممكن أكون أنا زاز، أنا زاز أصلا، أنا الزازات كلها لخيو. واهم شي الشاب لما يفتح جروب يكون هيك حالته. لا عليه بعضها جروبي، شرفتوا انستوا لخيو، شرفت لخو، شرفتي خيت. جروبي بكره لافتتحه مليان بنات، ما لا اجر تدوس جو جيل بنات عنا خيو، جو جيل بنات. نحن زازات مليان جروبنا بنات. بكره شو على الافتتاح؟ طيروا لك صورة غلاف انا والصبايا، كله شغل زيلفي. ها بصور زيلفي وبفتها وبنجلي لك عمو، بكره بتشوف. بس هو بالحقيقة بيكون هيك. ايه تاج راسي؟ اهلين عبد. يستر على اختك يا زلمة. وين البنات؟ ابوس شحاطك، ابوس شحاطك، ابوس سرامي. شو اعمل يا زلمه؟ ما عم يردوا، كلهم بدهم 75 ليره الله وكيلك. يا زلمة يستر اختك، دبر لي اي بنت ما يمشي لي خيو. امري لله بتضايق بشحد من رفقاتي. خيو جيب لي تركيات، اسبانيات، شوارع، خدامات، ايش من كان بس خيو مشي لها اليوم لتصور صورة للغلاف. تسكر وشي. وصلنا اصدقائي لنهاية هي الفقرة، وان شاء الله تكون عجبتكم، وان شاء الله تصيروا زازات مثلي ما أنا فيها. والله شباب بنروح لنقرأ تعليقات الفيديو اللي تحديت فيه بعض المنتقدين وغنيت قدام الكاميرا بدون مايك، واهم التعليقات الحلوة راح نقراها. حلو والله، استمر عبودة ولا ترد عليهم. ايه والله استمر. لا ترد عليهم غيرانين منك. ايه بعرف. طبيعي لما تسجل صوت وتبعته ولما ترجع تسمعه للصوت والصوت بيكون ما فزت التعليق. واو شو هذا عبودة، صوتك بجنن وانت بتجنن، استمر ونحن معك، تحياتي. احمد صوتك بجنن وروعة، لا ترد على حدا، وتمثيلك الكوميدي اروع، والغنية كتير روعة، وشكرا لك حبيبي احمد. مين احمد؟ انا اسمي عبد. صوت ماله صوت. ما فهمت. كتير بحب الغنية، بس بعد ما غنيتها انت صرت بحبها اكتر. كتير حلو صوتك، كتير حلوة. عن جد صوتك كتير حلو. ولهون اصدقائي بيكونوا خلصوا التعليقات المهضومة اللي اخترنا عنها. والتعليق الذهبي للحلقة كان من XXB. انا كتير بحب هالغنية، بس لما غنيتها انت صرت بحبها اكتر. شكرا كتير لتعليقاتكم الحلوة والمهضومة. واذا كنت بتحب اقرا تعليقك حاول تختار تعليق مهضوم ويليق بالحلقة لحتى اقراه بالحلقة الجاية. ومن هالحلقة رح ابدا بفقرة جديدة، بما انه شعبنا محشش وروح قلبه تحشيش، رح نبدا بفقرة تحشيش. والحلقة الاولى لفقرة تحشيش رح تكون السؤال التالي: لو صرت رئيس دولة شو ممكن تعمل؟ بالله رئيس دولة؟ ايه ما تخاف يا زلمة شباك. واللي بحب يشارك بفقرة تحشيش بالحلقة الجاية يكتب لنا تعليقه بهاشتاج لو. واللي بحب يقترح علينا فقرة بالحلقة الجاية يكتب لي هاشتاج عبد كيف بصير كذا، مثل حلقة اليوم مثلا كيف بصير مشهور. بس مو يطلع لي واحد يقول لي عبد كيف بصير سيارة؟ ان شاء الله بتعرف سق طيارة. مو زبط.
وهلا خلصت فقرة اليوم، وإن شاء الله ما راح أتأخر عليكم بالحلقات الجاية. واللي ما بيشترك بالقناة إن شاء الله بغير صورته الشخصية وما بتجيب ولا لايك.